أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان الحي القيوم، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان الله وبحمده، سبحان الملك القدوس، سبحان رب الملائكة والروح، سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الدائم القائم، سبحان الواحد الآحد، سبحان الفرد الصمد،
سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس
سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد
سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس
سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد
سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى
سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان الدائم القائم سبحان الواحد الآحد سبحان الفرد الصمد سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله وبحمده سبحان الملك القدوس سبحان رب الملائكة والروح سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى